ازاي تستغل الشهر الكريم في انك تخس. اول حاجه صغر وجباتك، خليها وجبات صغيره، 4 وجبات بدل ما يبقوا 2 بس، فطار او سحور بس. تاني حاجه ان انت تزود كميه شربات بتشربها جدا، اقل من نص يوم شويه عشان ما تحبسش ميه. ايه تاني؟ ممكن مثلا ما تاكلش حلويات كتير لان دي سعراتها عاليه جدا. انت قلت انت تاكل وجبات صغيره، حاول تاكل وجبات صغيره. هدخل وفي اي فواكه. وجبه تبدا دايما بميه، وبعدها مثلا السلطه، وبعدها مصدر البروتين، وبعد كده الكارب عشان ايوه، تخس. يعني فواكه، بلح. لو بالظبط. الدنيا جبرت معاك في عزومه وعايز تاكل طبعا حلويات، خد لك مش حته مشكله، صغيره سمبوسه كده، حاجه صغيره. بس كتر من شرب الميه طبعا.